هلا والله بالشباب، شلونكم؟ يا هلا ومرحبا. انا اليوم جبتكم اثنين بوتات اقوى من اقوى البوتات موجود، واحد لرشق انستغرام وواحد لرشق تليجرام. بس لا تنسون اللايك والاشتراك وتعليق حلو على مود استمروا بهاي السالفة، وشوفوا شو تريدون تكتبون بالتعليقات وانا حاضركم. اول شي نفوت على التليجرام، نجي على بوت المليار. ترجع بوت المليار معروف كثير يعني، واقدر راح اخليكم الرابط مالته بال bio. وبالنسبة اللي تعرف شلون تجمعون، هنا تجمع لازم اكثر من 250 نقطة. لما تجون تريدون تشترون مثلا شحن او شيء، تجي شراء النقاط، كل 5 اسيا ب12,000 نقطة. اني قد جاي ابيع، تجي هنا تجي على القناة مالتي، كل 20 K ب5 دولار، لان انا كسر اسعار اني. وترجع قلنا مشروع، يعني تعرف عدد النقاط هنا، معرفة المشتركين لازم تجمع اول شي، تحويل نقاط، معلومات الحساب، هاي كلها. وتقدر تجمع خلينا نقول بالرابط. واكو يوتيوبر هذا يعني تدحقوا عليه، يعني هنا اكو يعني كثيرة مثل ما اقول، اشتركوا بيها وتحصلوا كله حقيقي. نرجع على بوت، البوت هو بوت داعمكم. البوت قوي وبيه هواي سالفة، يعني مثل ما يقول تفيدكم كثيرة. يعني بوت فلا يعني انا مجربه كثير وحلو. استشوف قدامكم وشوف خدمات البيت، اقول استخدام كود هذا. نبدأ خدمات، اكو انستغرام، اكو تيك توك، اكو تليجرام، اكو خدمات مجانية. تدخل على الخدمات المجانية، اكو مشاهدات تيك توك، يعني اقل كمية هو 50 واكثر كمية هو 50، يعني 50 خلينا نقول يعني زين، مشاهداته زين. تجي تروح على الخدمات، انت تشوف انستغرام، تيك توك. انا اقول راح استخدم انستغرام. هنا قدامك متابعين انستغرام، تعويض تلقائي 1 مليون. هذا شنو؟ هذا يعني من يقل عندك هو من عنده راح يعوض. تمام، دحقوا الرصيد كلفته 5000 نقطة و200، أقل كمية 100، أكبر كمية هو مثل ما تشوفون. ترجع تجي الخدمات مرة ثانية، تيك توك هاي عرفتوها. تجي على ثاني هو تجميع، تعرفونه مثل الباقيين، تجميع يكون عن أو دعوة أو هدية يومية أو تجميع نقاط. فأنا أخذتها. وترجع على معلومات الطلب، قناة البوت، الحساب، تحويل نقاط، طلبات، اختيارات، شروط. انت شنو تحتاج؟ انت مجرد بس تجمع، وهذا التجميع يكون فقط على طريقة دعوة. كل واحد يدخل عليه من هذا الرابط هذا يجيك تقريبا عليه 40 نقطة. فأنا عندي هذا القناة مالتي الأساسي، مثل ما تشوفون به هواي شيء يعني قوي وهاي وترتيباته موجودة. وإذا تريدون أجيب لكم موقع يعني خنفشاري وبكل شيء وكلاشي. هنا مثل ما تشوفون 400 حساب، 400 متابع حقيقي ب5 آسيا، يعني رخيصة حيل ومثل ما يقول ما تطلع. وعندي أرقام فرنسي، إيطالي، يعني أنواع موجودة من عنده، واللي تريدوه يصير. يعني في هواي أشياء، بس انتوا اللي تريدونه اكتبوا لي بالتعليقات، ورحمة الله وبركاته.